اليوم الفنان العراقي محتاج الى دعم. تقدر هسه سناب تنتشر. ريام، شنو الموضوع؟ الشعر والرياضة هالشغلتين ما نقدر نستغني عنهم. 5 سنين ما تتحمل الروح، لو بالجنة هم توقع دمك. من المستحيل تطلع انت ما ماكل شيء من الفجر وتحكي انا اتخربط. اليوم شنو نجوميه فلاح حسن عن نجوميه احمد راضي وليث حسين وكثير من النجوم اللي موجودة. حققتي انجازات قريبه. طبعا ذني من اقوى البطولات اللي راح اشارك بيهن بحياتي. حوارات وما ادري شنو، لازم تعطش لو ما ادري شو يصير.